اليوم باش نجربوا السردين تاع ليبيا. هنا في الجزائر ما نسمعوش بزاف عن المنتوجات الليبية، يعني ما توصلناش المنتوجات الليبية اصلا، ولا ماهيش معروفة يعني في العالم، ما عندهمش يعني des marques هكا معروفين. ولكن حنا نحاولوا نعاونوا خاوتنا الليبيين ونديروا لهم اشهار للمنتوجات تاعهم، هذا اذا كانت منتوجاتهم يعني ذات جوده عالية ان شاء الله، كما راه مكتوب هنا في الباطه. المهم ها هي كي صنع في ليبيا في زلطن، فيها 125 غرام جنزور. قال لك الجودة الليبية عالية. راني نفتش عليها، يفتح من هنا. تفتح. donc نجربوها ونشوف. هاي السردين، هذه سردين بزيت الذرة، نسيحو هنا الزيت. والله مقبولة، أنا نعطيوها 7 على 10. والله غير منتوج مليح، سردين ليبيا ما شاء الله. إن شاء الله نزيد نشوفوا منتوجاتكم تتصدر لإفريقيا وللغابون والسنغال إن شاء الله. السنغال عندهم البحر، تتصدر لإفريقيا الوسطى وتنزانيا ولا. أحلى dédicace خوتنا الليبيين.